يا مبغضا أهل الحديث وشاتما أبشر بعقد ولاية الشيطان. أوما علمت بأنهم أنصار دين الله والإيمان والقرآن؟ أوما علمت بأن أنصار الرسول هم بلا شك ولا نكران؟ هل يبغض الأنصار عبد مؤمن أو مترك لروائح الإيمان؟ شهد الرسول بذاك وهي شهادة من أصدق الثقلين بالبرهان. أوما علمت بأن خزرج دينه والأوس هم أبدا بكل زمان؟ ما ذنبهم إذ خالفوك لقوله ما خالفوه لأجل قول فلان؟ لو وافقوك وخالفوه كنت تشهد أنهم حقا أولو الإيمان. لما تحيزتم إلى الأشياخ وانحازوا إلى المبعوث بالفرقان.